Les amis، رجعت لكم فيديو جديد او vlog جديد. ومشينا ناخذ هكا نفطروا. خديت انا غير ice coffee، كتعجبني البنات بزاف، ما يمكنش ما نمشيش وما ناخذش ice coffee. الصراحة هي اللي كتعجبني، السخونه ما بقاش عندي معاها بزاف. صافي و crêpes fromage. المهم مشيت باش نشوف شي قفز الفريخات، حيت القفز الاخر صراحة عندهم صغيور. ومشيت عند السيد اللي موالفه كناخذ من عنده. وعلى نهار اخر البنات، اليوم الجمعة وراكم عارفين الجمعة ضروري من كسكسو، التقاليد ديالنا المغربية شكون اللي ما كيعرفناش، وحقنا وحقكم في الجنة البنات. وراكم عارفين العشق ديالي هو ال ice coffee كما قلتها لكم. هذه moka noir اللي بغى يعرف زعما شنو هي. صافي وهكا في العشية كتبغي شي حاجة هكا pistache، شي حاجة كالشوكولات. هذا انا الحلوة التمر راكم وليتو عارفينها، ما يمكنش كتحمقني شي حاجة سميتها الحلوة ديال التمر. صافي البنات هنايا صافي بقينا غير في الدار. المهم هو اللي خرجوا صراحة وجاب لي معاهم هاد اللعيبة هادي، شوفوا كيفاش دايرة، كتجي زوينة وكيوته البنات، فيها gloss ومعدنوس هذا porte-clés، يعني الا بغيتي ديريها في ال sac ديالك ولا في تهزيها معاك، كتجي زوينة وخفيفة الصراحة. وهاد ال bandeau هذا راه خارجين بزاف، هادو اللي فيهم حب الملوك خارجين في الزواهق، في ال bandeau، في كلشي. وهاد ال vernis permanent هما اللوينات ديالهم زوينين. صافي وهادي ديك شكون اللي ما عقلتش على هادي ديال الطفولة اللي كتجي هكا القلي ديال اللي كتقلى في الزيت، كتقلى في الزيت وكتنفخ، راه معروفة يمكن في العالم كله كاينه هادي. صافي الصراحة جاتني عليها الكانه، قلت والله تنوض نديرها معكم، نشرها هكا معكم، حيت ديك المرة كنت درتها وما عرفت بحال تحمروا ليا بزاف. هي راه ما كتبغيكش تغفل عليها نهائيا، une fois كتغفل عليها كتحمر بزاف وما كتجيش زوينة. صافي كتخصك غير تسخن شوية ديال الزيت، ما يكونش عاوتاني بزاف، غير شوية هكا باش ما تجيش مزيته. صافي وكتبقى معاها هكا شوية بالمهل بالمهل، صافي حتى كتبان لك كتطلع، كتحركها جوج تحريكات وصافي وكتنفخ راسها. نتوما شفتوا كيفاش كتجي كتنفخ بوحديتها. كاين اللي يقول لي راني عارف الطريقة وهذا وهذا، mais عاوتاني كاين اللي ما عارفش. بحالي انا كنت بحال هذيك كنديرها، كنت كنزيد على الزيت بزاف حتى كيولي سخون وكتنفخ ليا بالزربه، وكنجي نهزها كتبدا صافي هكا جات البنات. هانتوما جات هي هذيك زعما ما محمرة بزاف، ما جات بالعكس زوينة ومقرمله، ودرت لها كلينيكس لتحت باش يحيد الزيت. صافي هنا عاوتاني لقيت جابو ال dessert في الدار هكا وصافي، وجات ليا على الرمان. دابا راكم عارفين الموسم ديال الرمان، وقلت انا نوض نشوف الطريقة اللي درت ليه. المهم الا عندكم متوفر عندكم ال sirop ديال الرمان حتى هو. صافي ودانو فركتو بحال هكا، نقيتو ودرت له شوية ديال هذا السيليرا كيحمقني البنات. انا عارفه كاين اللي غيقول لك ديال الدراري الصغار وهذا، ولكن انا كيعجبني زعما صراحة كيجي مغذي. صافي هذا نهار اخر البنات، راكم عارفين ملي كتبدا معايا الحداكه. المهم تشهيت نصاوب هكا كيكة غير في الدار، انا من عشاق اللي كيصاوبوا الكيكه والحلويات، كيعجبني هكا احسن من الطياب. المهم انا نصاوبها معكم غير بالخف، غنزرب عليكم في الطريق. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. ديال الشكلاط. المهم ديروا نتوما اي شكلاط متوفر عندكم، بغيت نزوق به من الفوق. وجبت هاد crème pâtissière ديال الشكلاط، كاين فيها ديال ال citron وكاينه هذه ديال الشكلاط وكاينه crème fraîche. المهم كديري فيها غير الحليب، كتزيدي عليها السكر وصافي، على النار مهيله، وكتبقاي دوري دوري، ما توقفيش حيت لو وقفتي كتحرق. صافي على هاد الشكل كتبقاي دوري حتى كتعقد. صافي الكيكه هو جا منفوخ، راه ماشي محروق، غير جا محمر شوية من الفوق حيت فيه السكر بزاف، داكشي علاش تحمر من الفوق. صافي هانتوما بدات الكريمة كتعقد شي شويه، درتها من الفوق في الكيكه كما كتشوفوا. صافي وزدت عليها داك الشوكولا اللي درت. كما قلت لكم تقدروا ديروا الكركاع، تقدروا ديروا les pépites de chocolat، تقدروا ديروا اي حاجة متوفرة عندكم. هذا ما كان. المهم هنا البنات بغيت نهضر لكم على هذا الميلك شيك ديال ماكدو اللي كان خرج جديد مع ال glace ومع داك المشروب ديال التوت. صراحة vraiment كيحمق، خذوه على حسابي، انا اول مرة صراحة نجربو وصدق زوين، يعني اللي كيعجبهم التوت غيكون غيحمقوا عليه. الصراحة ماشي حلو بزاف ولكن فيه واحد المذاق زوين، الصراحة يستاهل التجربة. ولعشاق الحلويات من عند يمان الشام خديت هاد البسبوسه، كاينه اللي كتكون بالقشطه وكاينه اللي بالمكسرات. الصراحة vraiment يا البنات زوينة زوينة زوينة، وكيعطوك معاها هكا القطر ديالها باش كتسقيها. الماكلتهم صراحة نقية، اول مرة ناخذ من عندهم، ولكن صراحة عندهم داكشي في المستوى. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I want a second guess you, a second guess me, a second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath. Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream. You know what I know. صافي وهنايا جيت للدار. المهم جبت معايا هادشي راكم عارفين في ال week-end كتبغي شي حاجة هكا، المهم ما جبتش بزاف الصراحة راكم عارفين، داكشي خفيف ظريف. كالعادة كما كنقول لكم ما كناخذش داكشي دائما، هكا مرة مرة شوية كتبغي شي حاجة تكون عندك. خديت هاد les yeux ديال سامسونج. بالجلده، حيت انا هما اللي كيريحوني. وهاد الكاس البنات بغيت نشاركو معكم، المهم طلع كيحمق ال ice coffee ولا شي حاجة باردة. وهذا ديال ال fard à joues ديال Baby Rose، زوين صراحه، ال pigmentation ديالو vraiment زوينة وسهل الاستعمال، يعني تيجي خفيف بحال تقولي طبيعي، زعما ما تشكيش كاع انك دايرة مثلا شي حاجه. وهاد الماسكارا ديال Essence ديال الحجبان هي الوحيدة اللي كتصلح معايا، ويعني كتكون اللون ديالها هكا في ال blonde. وخديت هادو ال vernis permanent، هما les références ديالهم اللي intéressée زعما تعرف شنو اللون، انا صورت لكم les références. صراحة هادو هما les couleurs اللي طالعين دابا tendance. صافي، هانا نوريكم الكاس، كتكبي فيه كتجي فيه واحد كيجي صراحة زوين، عجبني صراحه. اللي خديت من عندها داكشي كامل من ما عرفتش نهار نقدر نصور لكم تشوفوا شنو عندها، عندها داكشي في المستوى صراحه. Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Then wonder. Bon، هنا البنات كنبارطاجي معكم اشنو خديت. خديت انا pastels choux بال viande hachée، صراحة كتجي vraiment زوين ومعلكه بال fromage وال jus ديال الاناناس صراحة fraîche. وصافي خدينا عاوتاني jus ديال ال citron تا هو vraiment fraîche، كلشي كيجي fraîche. وشوفوا السلطة ديال البنات كيفاش دايرة، vraiment كتحمق مشهيه. وهذا يعني فيها كلشي، كيعطيوك معاها كيديروا لك فيها الجبان، كيديروا لك فيها les fruits، كيديروا لك فيها الخضار، يعني التقديم تيكون في المستوى حتى ال service في المستوى صراحة. صافي انا جيت للدار كنوريكم المشتريات ديالي. المهم خديت هادي دي بحال بانطوفه، ماشي بانطوفه بجوج ولكن سخيخنه صراحة زوينة. خديت هاد السبراي ديال Le Corps، صراحة هما اللي خارجين دابا، شفت الناس كيشكروهم. وقريطه ديال الشعر، وهذا حتى هو rouge à lèvres ديال Baby Rose، عجبني فيه الطريقة ديالو، شفتو كيفاش داير البنات، داير بحال الستيلو، خديتي في ال sac تقدري ديري وزوين صراحة، جربتو في الفم صراحة فن. صافي وسقطه كالعادة راكم عارفين هكا تخربيقات. عرفتي البنات غتشوفوها كتقولوا لي كتاخدي شي بزاف، البنات راه ماشي بزاف صراحة، راه كل نهار كناخد حاجة، يعني ماشي صحاب لكم هادشي كله دقه واحدة. صافي والجوع ديالي اللي راكم عارفين تنصاوب اندومي، هذه اللي كنت بارطاجيتها معكم في الفيديو اللي قبل. المهم الاستعمال ديالها تيجي بسيط، وكيعطوك معها fourchette هكا كتطوى عملية، وكيعطوك معاها la sauce وصافي هكا كتسخنيها وصافي جاهزة. صافي هذا ما كنتلاقاو في الفيديو الجاي، bye bye.